عليكم ومرحبا بكم من جديد. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحة جيدة. اليوم غندير معكم التحلية ديال ال dessert بدانون، كتجي رائعة. كيف ما تتشوفوا هاد ال dessert عندي اشكال وانواع، الشهديه، هذا ال banane، العنب حتى هو كذلك، حب الملوك والبرقوق، وكيجي رائع بزاف بزاف. نتوما كنقطع هادشي كلهم مرصوات صغار. كتعرفوا بهاد الحلول ديال الصيف الانسان كيبغي ياكل شي حاجة باردة، وقلت علاش ملي كاين عندي ال dessert ندير تحلية كتجي رائعة وزوينه بزاف بزاف. وكنسلم عليكم خارج الوطن وداخل الوطن، توحشتكم بزاف بزاف، وما تبخلوش عليا بال like وب j'aime وب abonner. دابا غتشدي الطانون درتو في هاد الكاسات هادو اللي كتشوفوا، كيف ما تشوفوا هكا، وكندير هاد الطانون اكتيفيا كيترافق ليا مع ال dessert، كيجي رائع وواحد المذاق ديالو هائل. وغادي تجربوه ان شاء الله وغادي تشكروني بزاف بزاف على هاد المذاق ديالو كيفاش كيجي هاد الطانون. نتوما كتشوفوا كما قطعت درت دانون ورافقته بال dessert كما تشوفوا كيتقطع morceaux، كذلك العنب حتى هو كيجي زوين. ال dessert اللي كان عندك كديريه مع دانون كيجي زوين كيجي هائل. وغبرت عليكم بزاف بزاف. هنايا كدرت حب الملوك حتى هو كيجي زوين، وكان عندي الكركاح واللوز قطعته morceaux طريفات هكا كتشوفوا. الزواق تيبقى اختياري، يعني عندك ديريه اللي عندك ديريه، وكيجي غزال كيجي واحد المذاق ديالو هائل هائل بزاف بزاف. وهانتوما كتشوفوا، ومفيد للجسم والصحة ديالنا. ايوا كنقول لكم ديروا j'aime وديروا abonner وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد، والى اللقاء.